المعدل تاعي جبت 13. 13 فاصل شحال؟ 13.21. يمك باينة بلي ما زعفتش. ما زعفتش. بابك ما زعفش. ما زعفوش في زوج. العطلة تاعك وين راك داير في بالك باش تجوز؟ هنا في Alger ولا تخرج على برا؟ اني داير في راسي نروح لبومرداس. مع بومرداس مليحة. كاب جنات. مليحة كاب بلادي، كاب جنات مليحة. وانت يا شحال جبت المعدل تاعك؟ 15 49. الله يبارك. كانوا راضيين والديك؟ فرحوا. فرحوا بزاف. شافوا كي غازوز. parce que حنا في العادة تاعنا صدقوا. لا لا، يشوف في ال sixième، في ال sixième. صح. انا تم في ال sixième. في ال sixième BEM. انا هنا يعني باش تباسي. وفي ال BEM ان شاء الله نزيد نصدق بزاف. وينك حاب تجوزي vacances تاعك ولا كش ما بروماو لك والديك باش تجوزي vacances؟ ما بروماو لي والو، انا راني حاب نروح لوهران. ان شاء الله يا رب العالمين. واش تقولوا لوالديكم؟ يماك ومن بعد بابك؟ يما نحبك بزاف وان شاء الله ترضاي عليا، وما بابا ما نموت عليك. يعطيك الصحة وليدي. وانت واش تقول يماك؟ نموت عليك يما ونحبك بزاف. بابك هو خدم معاك. اسمح لي دقيقة، راني جاي. الجنة تحت أقدام الأمهات. وبابا والله غير ربي يحفظه ويخدم ليل ونهار ما يحبش كاع، والله غير لا ما يحبس، ربي يستر، ربي يستر، وان شاء الله ربي يبعثه الجنة، ان شاء الله ربي يعطيه ما يتمنى كلش.